بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. في هذا الخطاب يقول المفتي مينك: إخواني وأخواتي، من أكثر الأمور إثارة للاهتمام عن البشر عندما خلق الله تعالى أول إنسان من نسلنا كان اسمه آدم عليه السلام. عندما خلق الله تعالى آدم عليه السلام كان الشيء الأكثر إثارة أن الله تعالى كان يعلم مسبقاً أن هذا الإنسان سيعيش على الأرض. أخذ الله من الأرض أجزاء مختلفة من رمال وطين وألوان متنوعة وخلطها وصنع هذا الكائن في الهيئة التي نحن عليها اليوم، بمعنى وضع العيون في مكان معين، والأنف والفم والأذنين واليدين والبطن والرجلين والشعر في مكانه، وهكذا. ثم نفخ الله تعالى فيه الروح. الله تعالى كان يعلم أن هذا المخلوق سيعيش على الأرض، ولكنه خلقه أولاً في مكان خاص يعرف بالجنة. وقد ذكر العلماء أن هذه الجنة كانت مؤقتة وليست الجنة الأبدية التي سنعود إليها بعد الموت. خلق الله تعالى آدم عليه السلام في تلك الجنة المؤقتة قبل أن يرسله إلى الأرض لاحقاً. ثم وضع الله خطة أن يكون هذا المخلوق قادراً بعقله واختياره على التمييز بين الحق والباطل وطاعته لله. لم يعطى الملائكة القدرة على المعصية، والشيطان لم يعصي الله تعالى، ولكن الإنسان منح حرية الاختيار، وحيثما أخطأ عليه أن يطلب المغفرة والله يغفر له. في البداية لم يكن لآدم عليه السلام شريك، فكان وحيداً، فدعاه قائلاً: اللهم اجعل وحدتي زوالاً. فخلق الله تعالى له حواء عليها السلام ليكون سكناً وسنداً لبعضهما. ثم أمرهما الله تعالى بالبقاء في الجنة وقال: كلا ما شئتما واشربا ما شئتما إلا هذه الشجرة لا تقتربا منها. كان هذا الاختبار لتعلم التمييز بين الحق والباطل. حاول الشيطان إغواء آدم عليه السلام فأكل كلاهما من الشجرة المحرمة، وبمجرد أن فعل ذلك شعرا بالخجل وندما على ما فعلوا. ثم دعا آدم وحواء عليهما السلام: ربنا ظلمنا أنفسنا وما لم يغفر لنا ويرحمنا فنحن من الخاسرين. فتقبل الله دعاءهم وغفر لهما وأرسلهما إلى الأرض. ثم أرسل الله تعالى أنبياء من نسل آدم عليه السلام ليهدي البشرية دائما إلى الصراط المستقيم. كل الأنبياء يعلمون عبادة الله وفعل الخير والابتعاد عن الشر. واجبنا أن نتبع هدى الله وندعو ونتصدق ونفعل الخير للآخرين. كلما أخطأت وندمت بصدق وطلبت المغفرة يغفر الله لك. إخواني وأخواتي، نحن بشر نخطئ جميعا، ولكن نأمل في رحمة الله ونسارع بالمغفرة. افعلوا الخير لمرضاة الله وابتعدوا عن المعاصي واستعدوا للآخرة. هذه الليلة هي الفرصة لتغيير حياتكم، البدء في طريق رضاء الله والاتحاد بالصبر على التحديات. في نهاية الطريق سننال رضا الله وما بعده النعيم الأبدي. أسأل الله تعالى أن يرزقنا الخير في الدنيا والآخرة، وأن ينجينا من عذاب النار، آمين. ثم حذر الله آدم عليه السلام من الشيطان ومن الاقتراب من الشجرة المحرمة، وقال له: لا تقترب من هذه الشجرة ولا تأكل منها، واحذر الشيطان. كثير من البشر يشعرون بالغيرة والحسد، وأحيانا يحاولون تقليل الآخرين أو عدم تقدير فضل الله عليهم. إذا شعرت بالغيرة من مال أو نعمة أعطاها الله لغيرك، فأنت تضر علاقتك بالله، لأنه هو المعطي. لذلك يجب أن تدعو: اللهم ما أعطيتهم فبارك لهم وامنحني أيضا الخير. آدم عليه السلام رغم التحذير أكل من الشجرة المحرمة. الله خلق الإنسان ليختبره. لماذا خلق الشجرة إذا لم يرد أن يأكل منها؟ لأن الله يريد أن يظهر اختيار الإنسان بين الحق والباطل، وبهذا الاختبار يتضح الذنب والمسؤولية. كما يضرب المثل لرجل يؤمر ابنه بحمل قدر الحليب ويصفعه قبل أن يسكب، ليس لأنه فعل خطأ، بل ليعلمه قبل وقوعه. كذلك الله يعلم الإنسان مسبقا، لكنه ينتظر الفعل ليحاسبه. الشيطان حاول إغواء آدم عليه السلام قائلا: هل أريك شيئا يجعلك لا تموت أبدا؟ ووعده بالملك والثروة، ولكنه كان خداعا.
في النهاية أكل آدم وحواء معا، ولم يذكر القرآن من أكل أولا، المهم أنهما كلاهما عصيا الله، فورعصيانهما شعرا بالخجل والندم على فعلهما، فدعوا الله قائلين: ربنا ظلمنا أنفسنا وما لم يغفر لنا ويرحمنا فنحن من الخاسرين، فتقبل الله دعاءهم وغفر لهما وأرسلهما إلى الأرض. ثم أرسل الله تعالى أنبياء من نسل آدم عليه السلام ليهدي البشرية دائما إلى الصراط المستقيم. كل الأنبياء يعلمون عبادة الله وفعل الخير والابتعاد عن الشر. واجبنا أن نتبع هدى الله وندعو ونتصدق ونفعل الخير للآخرين. كلما نصحت أحدا بالخير أو منعته عن الشر لك الأجر والثواب الكامل. يجب أن نسعى لتغيير حياتنا هذه الليلة ونبدأ طريقا جديدا لرضاء الله. الشهادة: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله، دليل على اتباع الخير وطلب الهداية. ذكر الأنبياء والتذكير المستمر ينفع الإنسان، فلا يستهين بالوعظ أو النصيحة. علينا ترتيب أولوياتنا، فالآخرة أهم من الدنيا، ويجب التحضير ليوم لقاء الله. كذلك يجب ترتيب الأولويات في الحياة اليومية، الإنسان أولاً ثم باقي المخلوقات. العمل الصالح والعمل الحلال يجلب البركة، وأعمالنا هي العملة الحقيقية يوم القيامة. الله يعلم أن الإنسان سيخطئ، لكن التوبة والاستغفار دائماً مفتوحة، والندم علامة على حب الله. علينا تسهيل الحلال وعدم تعقيد الزواج والعيش الحلال، لأن تعقيد الأمور يجعل المعاصي أسهل. النية الطيبة والصدق في السعي وراء الخير تقربنا من الله وتزيد البركة في حياتنا. الله سيرسل الهداية للناس عبر الأنبياء، وسنظل بحاجة إلى التذكير والتوجيه. علينا الاتصال بخالقنا والرجاء في رحمته وفعل الخير والابتعاد عن الشر ومساعدة البشر والمخلوقات كلها. كل تشجيع للخير أو منع للشر يعود علينا بالأجر والثواب. الليلة هي الفرصة لتغيير حياتنا والبدء في طريق رضاء الله والاتحاد بالصبر على التحديات. في نهاية الطريق سننال رضا الله وما بعده النعيم الأبدي. أسأل الله تعالى أن يرزقنا الخير في الدنيا والآخرة، وأن ينجينا من عذاب النار. آمين.